لك ايه؟ بقول لك انت بيجي لك عملاء كتير او بيجي لك عملاء كتير، بتعرض كويس جدا وبتعرف تعمل برزنتيشن قويه جدا، انما البيعه ما بتتقفلش. 3 مهارات دانلوك اتكلم عليهم عشان نقفل عمليه البيع. أهلا وسهلا بيكم في كلام مع ريهام. ولا يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. كتير مننا بيتكلموا كويس جدا وبيعرضوا كويس جدا، إنما ما بيقدروش يتمموا عملية البيع. ممكن تكون بتعرف تعمل برزنتيشن ممتازة، إنما ما بتقدرش تبيع بسهولة. دانلوك اتكلم عن 3 مهارات يخلوك قوي جدا في عملية البيع. أول مهارة هي التعاطف مع العميل. يعني إيه التعاطف مع العميل؟ لو أنت بتبيع حاجة مش غالية مش شرط إن أنت تتعاطف مع العميل. لو أنت بتبيع حاجة في محل والحاجة دي معروفة مش شرط إن أنت تتعاطف مع العميل. أنت أتعاطف مع العميل لما أكون ببيع حاجة غالية، حاجة تكون قيمتها عالية، فلازم يكون عندك مهارة التعاطف مع العميل. لازم العميل يحس إنك بتساعده، لازم العميل يحس إن أنت قادر تتواصل معاه. سر من أسرار المبيعات الأول هو الاهتمام بالعميل، إنك تحسسه إنك مهتم بيه. اهتم برفاهية العميل، اهتم بالحاجات اللي العميل عايزها. يعني لو حد بيقدم حاجة أحسن منك مفيش مشكلة إن أنت تقوله عليها، مش هيحصل حاجة. اهتم بالعميل. انت ممكن تكون بتتكلم كويس جدا عن المنتج بتاعك وعارف المعلومات كويسة جدا وفاهم كويس جدا، انما الاحساس بتاع الاهتمام ما وصلش للعميل. الاحساس وانت بتتكلم معايا ما وصليش انك انت مهتم بيا، فبالتالي مش هشتري منك. البياعين العظماء عندهم موهبة الإحساس بالعميل والتواصل. المهارة الثانية من المهارات هي القدرة على كشف الفجوة اللي عند العميل. يعني إيه؟ يعني إنك تقدر تحدد المشكلة والاحتياج بتاع العميل، التحديات اللي بتقابله، وإن أنت هتقدر تسدله الفجوة دي. الفجوة دي اللي هي إيه؟ هي النقطة اللي العميل عليها دلوقتي والنقطة الثانية اللي العميل عايز يوصل لها. لازم المنتج بتاعك يكون بيسد الفجوة دي. لو انت قدرت تقول مميزات المنتج والمنتج فعليا بيسد الفجوة دي يبقى العميل هيشتري منك. بمعنى آخر اعرف ايه اللي بيوجعه وحاول ان انت تسدهوله. دانلوك بيقول لو مفيش وجع مفيش مبيعات، وممكن تخسر البيعة لو انت ما قدرتش تسد الفجوة اللي عند العميل او ما قدرتش تديله حاجة تسد الحاجة اللي بتوجعه. ووارد تكون انت نفسك مش عارف انك تسد الفجوة دي، او انت مش عارف تحدد ايه اللي بيوجع العميل، ودي مشكلة. انت لازم يكون عندك مهارة انك تقدر تعرف ايه اللي بيوجع العميل وهو حاسس بايه، وبالتالي هتقدر تساعده ان هو يسد الفجوة دي. لو انت قدرت توصل لده مع العميل تأكد إن هو هيشتري منك. مقدرتك على تشخيص المشكلة وتحليل الفجوة مهم جدا لإتمام عملية البيع. لما تعرف الفجوة وتعرف التشخيص لازم ضروري تخش في التفاصيل. القصة مش مجرد ان انت تعرف من بره كده شوية معلومات وتتكلم معاه، لازم تخش في تفاصيل ويحس العميل انك داخل معاه في التفاصيل بتاعة المشكلة أو التحدي، وإنك قادر تحط إيدك على المشكلة اللي عنده أو التحدي اللي بيقابله. الحاجة الثالثة دانلوك بيقول قدرتك على التعامل مع الاعتراضات. يعني إيه التعامل مع الاعتراضات؟ ما تخليكش دايما في حتة إنك أنت تدافع. بيقول دانلوك دايما العب اللعبة بتاعت المهاجم. القصة مش ان انت تقعد تفكر وتقول لو هو قال لي كذا هقول له كذا، لو هو عمل لي كذا هعمل كذا. مش ان انت تقعد تحفظ شوية حاجات ولو هو قال لك ايه هترد تقول ايه. لا، دايما خليك مركز في التفاصيل وقول له كل حاجة
ما تخليهوش يعترض أو يحطك في موضع إنه بيعترض على اللي أنت بتقوله. يعني ما تدلوش الفرصة إنه يعترض، ما تدلوش الفرصة إنه يهاجم، وخليك دايما انت اللي بتهاجم. ما تحطش نفسك في موضع الدفاع، حط نفسك دايما في موقع الهجوم. انك تبدأ بالشيء هو الفعل، وانك تتعامل مع الشيء هو رد الفعل. يعني خليك برو اكتف احسن ما تكون اكتف. هنتظر منكم ان انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم دايما كل جديد، واتمنى تكون الحلقة عجبتكم. هستنى تعليقاتكم واقتراحاتكم، ولو في اي موضوع تحبوا ان احنا نتكلم فيه في الحلقات الجاية يا ريت تكتبوه في الكومنتس. اشوفكم على خير.